السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو ديال اليوم. معكم منيا من قناه وصفات لاله منى. اللي مازال ما مشتركش يضغط على زر الاشتراك ويفعل الجرس باش يوصلك كل جديد، وما تبخلوش عليا بلي لايك. الاقتراح اللي غنقتسم معكم اليوم هو واحد العصير ديال الحامض، كيجي منعش وكيعطي كميه وفيره ولذيذ بزاف، وكتقدري تحتفظي فيه بالثلاجه، ما كيخسر ما حتى شي حاجه، وكيجي زوين ولذيذ. البنات جربوه ديال هذا الصيف كيبرد على القلب. وندوزو المقادير وطريقه التحضير وفرجه ممتعه. ولهاد العصير البنات كما كتشوفوا انا كنحتاجو الحامض كيلو، تقريبا كيلو اللي خديت قل شي حاجه قليله. غادي ناخذ هذا الحامض كامل كما كتشوفوا معايا. انا خديت الحبات صغار ما خديتهمش كبار، كيبان لكم الكميه كثيره ولكن هذيك غير كيلو قل شي حاجه بسيطه. غادي ناخذ واحد الحكاكه واحد التبصيل وغنمشي للجهه الرقيقه كما كتشوفوا، وغادي نبدا نحك داك الحامض كما كتشوفوا. غادي نحاول نحك القشره الرقيقه الفوقانيه، هذيك القشره اللي كتبان لكم صفراء ما تدخلوش داك القشره البيضاء، حيت هذيك القشره البيضاء من بعد غادي نحيدها، هي اللي كتلق المروره في العصير، كتعطي واحد المروريه ما زويناش. غادي نبقاو نحكوا القشره كما كتشوفوا، كنحيدوا داك الصفوريه اللي كتكون في الجلده الرقيقه. انا ما التبصيل ما ساعدنيش، خديت هاد الاناء هذا اللي غنبدا نخدم فيه باش نتحكم فيه بداك الحكاكه. كنبقى نحك فيه بشويه كما كتشوفوا، وفي نفس الوقت كندور باش ما نبقاش نحك بزاف حتى ندخل في داك القشره البيضاء. كما كتشوفوا البنات غادي نحك داك الحامض كامل كله، غادي نحك ليه داك القشره. هنا البنات راني قربت نسالي الكميه ديالي كما كتشوفوا، قربت نسالي، راني حكيت تقريبا الحامض كامل، بقات لي غير حبه كما كتشوفوا. وهذه هي الكميه اللي خرجت ليا. داك القشر الحامض كما كتشوفوا رقيق، يعني حكوا في المحكاكه الرقيقه ماشي الغليظه. هذا كما كتشوفوا انا حكيته كامل كما كتشوفوا، ما كندخلش في داك القشره البيضاء، كنحس باغي نقرب القشره البيضاء كنحبس. وهذيك الكميه اللي خرجت ليا ديال القشور ديال الحامض غادي نزيد عليه واحد الكميه ديال السكر كما كتشوفوا، وغادي نحركها وغادي نخليها حتى كيطلق ليا واحد، كيولي بحال معسل، بحال كيطلق واحد الماء كيخليه يزيد يخرج واحد البنه ديال الحامض ديالو كتجي زوينه. وفي هذا الاثناء انا غادي ندوز ناخذ داك الحامض اللي كتشوفوا معايا اللي حكيت، غادي نحيد ليه داك القشره، غادي نقيه كامل، غادي نحيد ليه داك القشور البيضاء، غادي نحاول نقيه مزيان باش ما تبقاش فيه حتى شي حاجه من داك البيوضيه اللي غادي تخلي العصير ديالنا يجي مر. وانا غنسالي الكميه معاكم كامله وانتم كتشوفوا معايا. ومن بعد ما كنساليها في التنقيه كما كتشوفوا نقيتها مزيان، غادي نحاول نقسمها بالموس على جوج ونحيد لها داك النواه اللي فيها، ونحيد لها اللي كتكون الوسط بحال البيوضيه، غادي نحاول نحيدها. كنقطعها من الوسط، كنتاكد انه ما كاين حتى شي عظم، حيت داك العظم الا بقى في الحامض وملي نبغيو نعصرو غادي يطلق لنا حتى هو واحد المروره. هنا كنحاول نتاكد، كنقطع كاع الجوانب، كنحاول نتاكد انه ما بقى لنا حتى شي عظم. ناخذ الكميه كامله، غادي ندير لها نفس الطريقه، غادي نحاول نقيها كامله وغادي نحيد ليها حتى هي العظم كما كتشوفوا حتى نتاكد انه مبقاش العظم نهائيا. وهنا البنات كما كتشوفوا معايا، من بعد ما وريتكم الطريقه كي اللي غادي نخدم بها داك الحامض، كيفاش غادي نقيه وكيفاش غادي نحيد ليه داك العظام وداك الشيء، غادي ندوز نقي الكميه اللي تبقات ليا، غادي نحيد لها حتى هي القشور، ونحيد لها داك القشره البيضاء، غنحيد لها كل شيء حتى هي غنقيها كامله ونكمل الكميه كامله. هاد العصير البنات يعني ملي كتصايبوه كتقدروا تحتفظوا به في الثلاجه، كيجي بارد وبنين البنات، كيجي زوين منعش لهاد الصيف هذا، كيبرد على القلب. الا جربتوه غادي يعجبكم البنات، كيجي لذيذ وكيجي زوين بزاف، غير جربوه كيجي واعر. بالخصوص في هذا الصيف هذا كما كتعرفوا كنحتاجوا بحال هاد المشروبات هادو اللي كيكونوا منعشين وطبيعيين ولذاذين ومبردين.
وهنا البنات كما كتشوفوا انا كملت الكميه كامله. نقيت الحامض كامل، حيت ليه القشور، نقيته مزيان، حيت داك القشره البيضاء اللي غادي تخلينا المروره. وغادي ندوز ندير ليه نفس الطريقه اللي وريتكم في الحامضه الاولى. غادي نتا هو نقطع بلوحده بلوحده، نقسمها على جوج، ونحاول نقلب على العظم الا بان ليا كنحيدو. كنقطعها مزيان من جميع الجوانب حتى نحيد العظم نهائيا ما يبقاش، حيت عارفه العظم غيطلق المروره، غيعطينا العصير ما زوينش، ما غيجينا فيه واحد المروريه اللي ما نقدروش نشربوه. كما كتشوفوا معايا كنحاول نقطع مزيان حتى نقلب الا بان ليا شي عظم. ما خاصك تخلي حتى شي عظم والو، وانت انتي كتقطعي ولا بانتك شي قشره هكا بيضاء ولا شي حاجه كتحيدها. كما كتشوفوا العظام كنحيد فيهم، وانا غنكمل الكميه كامله كما كتشوفوا. هنا البنات كما كتشوفوا راني قطعت نصف الكميه، كما كتشوفوا قربت نساليه. وهذه هي الكميه اللي حصلت عليها كما كتشوفوا من بعد ما نقيتها وحيت العظام وحيت القشره البيضاء. كما كتشوفوا معايا البنات غادي ناخذ واحد المونينيكس اللي غادي نوضع فيه هذاك الحامض اللي قطعت، وغادي نضيف ليه واحد الكميه ديال السكر، واحد النسبه قليله ديال السكر او الحلاوه اللي كتبغيو نتوما، اللي كتفضلوا الحلاوه اللي كتحسوا بانتوما كترتاحوا فيها. وغادي نضيف واحد الكميه ديال الماء. انا من بعد غادي نقسم الكميه على جوج حيت ما قداتنيش في المونيكس، غادي نمشي ندوز نطحنها وانا معاكم. وهذا هو داك الحامض القشور اللي وريتكم قبل، اللي درت فيه سنيده، ضفت ليه واحد شويه ديال الماء وحتى هو غادي نطحنو. انا خديت واحد الصفايه وخديت داك الاناء اللي كان فيه، بديت كنصفي فيه كما كتشوفوا هنايا البنات. كما كتشوفوا معايا صفيت داك القشور. هذا هو من بعد ما طحنتو كتحاولي تاخدي واحد المعلقه وتضغطي عليه باش تخرجي الكميه ديال الماء اللي فيه. هذا هو القوام اللي حصلت عليه ديال القشور، كيخرج هكا ابيض، ما زدت عليه حتى شي حاجه من غير داكشي اللي كشفتو، الماء والسكر اللي درت صافي وطحنته كيعطي هذا القوام هذا. وهنا غادي نبدا نصفي الكميه اللي عصرت ديال الحامض اللي طحنت معاكم. كما كتشوفوا حاولوا تكبوه بشويه بشويه باش ما يتكبش لكم من الجوانب، وتصدقوا كتعاودوا تصفيوه كامل. غادي نبقى نحاول نحرك فيه بواحد المعلقه باش نحاول نخرج داك الكميه ديال الماء اللي فيه. وغادي الكميه كامله غادي ندير لها نفس الطريقه هكا. غادي نبدا نصفي ونحيد داك القشور اللي كيبقى، داك القشور الرقيق ديال الحامض اللي كيبقى غادي نحاول نحيدو. نتوما الا مبغيتوش تلوحوا هذا القشور هذا تقدروا تحتفظوا به، يعني تشرملوا به الدجاج او تحتاجوه لهكا الوصفه الطبيعيه ديال الوجه او ديال اليد او الجسم، يعني كيجي حتى هو يعني زوين هكا. كما كتشوفوا البنات غادي نحاول نصفي الكميه كامله، غادي نبقى نطحن ونصفي الكميه كامله كما كتشوفوا. وهنا البنات من بعد ما صفيته راني بديت كنكب فيه في داك القراعي. انا عندي واحد القراعي اللي عندي هاد القنينات هادو هو اللي كبيت فيه العصير. كما كتشوفوا قرعي ديال الدجاج كبيت فيه انايا هاد العصير، خرج ليا تقريبا كميه كبيره، تقريبا 5 لتر ديال العصير اللي خرج ليا كما كتشوفوا معايا البنات. وكما كتشوفوا معايا البنات هذا هو الشكل النهائي ديال العصير من بعد ما حطيته في الثلاجه وبرد، قدمته لكم. كيجي لذيذ البنات، جربوه غادي يعجبكم، كيجي مبرد وبنين بزاف، ولهذا الصيف هذا يعني كيبرد على القلب. جربوه كيخرج لكم كميه كثيره. كنتمنى يعجبكم لا فيديو ديال اليوم، وما تنساوش ديروا لي لايك والاقتراحاتكم كتبوا لي في التعليق، ونتمنى نلقاكم في الفيديو الجاي ان شاء الله باحسن الاحوال وبسلامه.